لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله الملك الحق المبين، لا إله إلا الله الملك الحق اليقين، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله أرحم الراحمين، لا إله إلا الله أكرم الأكرمين، لا إله إلا الله حبيب التوابين، لا إله إلا الله غياث المستغيثين، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله الملك الجبار، لا إله إلا الله الملك القهار، لا إله إلا الله حليم الغفار، لا إله إلا الله. ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أعوذ بعزة الله وقوة الله وقدرة الله وعظمة الله وبرهان الله، وعظمة الله وبرهان الله وكبرياء الله وكنف الله وجوار الله وأمان الله وحزن الله وبطش الله ورفع الله وجمال الله وجلال الله وحفظ الله ورطيب الله، وحفظ الله ورطيب الله من شر ما أجد، ولا حول ولا قوة إلا بالله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا مفتح الأبواب، يا مفتح الأبواب، ويا مسبب الأسباب، ويا مقلب القلوب والأبصار، ويا دليل المتحيرين، ويا غياث المستغيثين، ويا غياث المستغيثين، ويا مخرج المحزونين، أغثني أغثني أغثني. توكلت عليك يا ربي، توكلت عليك يا ربي، توكلت عليك يا ربي. قضيت وفوضت أمري إليك يا رزاق، قضيت وفوضت أمري إليك يا رزاق، يا فتاح، يا شافي يا كافي، يا شافي يا كافي، يا شافي يا كافي، يا شافي يا كافي. شفاء من كل مرض والعين والحسد. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامة، أعوذ بكلمات الله التامة، أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق، أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما أجد وأحاذر، أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامة ومن كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله يرقيق، بسم الله يرقيق، والله يشفيك ومن كل شيء يؤذيك، ومن كل شيء يؤذيك، ومن كل شيء يؤذيك، ومن كل شيء يؤذيك. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما أجد وأحاذر،
أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة ومن كل عين لامة. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر يعلمون الناس السحر. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.